انا ما بالي. في هذا الفيديو حبينا نوري لكم انسان زوالي وانسان عنده دراهم، شكون اللي يقدر يعاونك في الجزائر؟ اللي عنده دراهم ولا الزوالي؟ تبعوا معنا. تسمعوا. خويا. عندي يومين ما كليتش، انا فيها. واش رايح نديرك انا؟ وانا واش رايح نديرك؟ يا خو يا خو يا خو يا خو، انا جيعان يا شباب، الله يعزك، انا جيعان يا خوتي، انا جيعان نحب ناكل. السلام عليكم. صح اخوي، تفضل خوتي، لا باس بين. يا خوتي والله راني جيعان، شغل عندي واحد 3 ايام ما كليتش، هكذا يومين ماشي 3 ايام، والله راني جيعان، باش ما تخلصونا. انا واش ندير؟ احنا واش نديرو لك؟ يا خو راني جيعان يا اخو، راني جيعان يا اخو. يا اخو ما كاش كيفاش. علاش يا اخو؟ بصح انتوما شغل. انت كيفاش صاحبي تخلصوك بالسيف ولا كيفاش؟ ما عليه، يعطيكم الصحة. سلام. السلام عليكم خونا، لاباس؟ هاي هاك بصحتك خو، كول جبت لك زوج les sandwichs، هاي فيك بركة. السلام عليكم يا اخو، الله يسترك، راني جيعان، باقي نمشي يومين مازال كاع ما كليتش يا اخو، يا شوية هكذا ناكل ولا الله الله يا اخو راني جيعان. لا الله يحفظك يا اخو، والله راني ميت بالجوع، يعطيك الصحة. بنين هذا. يا اخو اباك باللي راك درت geste اقسم لك بالله يا اخو، عباد عندهم دراهم وما دارش، اقسم لك بالله غير انت راجل يا اخو، وباذن الله والله غير تتكافى عليها اللي درت. خوتي في la fin تاع هاد la vidéo واش حبيت نقول لكم، ما تنساوش باك تبارطاجيو هاد la vidéo. خاطش بدات تمشي هاد العادة بزاف في الجزائر. حبيت نقول لكم عفسه برك، ما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page ديغامان باش يلحقوكم عمرها les vidéos تاوعي. سلام.